ظروف الحياة اللي احنا عايشينها وعشان الأسرة تعيش في مستوى كويس، الزوج بيكون دايما في انشغال، ممكن يكون شبه دائم بره البيت. في أزواج طبيعة شغلهم بتخليهم على طول بره، وفي أزواج بتضطر تشتغل أكتر من شغلانة عشان تقدر توفر دخل مناسب للأسرة. وفي وسط ده بقى طبعا ودوامة الحياة الزوجة بتعاني كتير جدا من حالة الوحدة والاحتياج العاطفي علشان انشغال الزوج بشكل دائم عنها وعن البيت. يا ترى الزوجة ممكن تتصرف ازاي وتعمل ايه عشان تتغلب على الشعور بالوحدة او الاحتياج العاطفي او الاهمال او ان هي متحملة المسؤولية لوحدها؟ ده الموضوع اللي هنتكلم فيه النهارده مع ضيفنا دكتور احمد عمارة، استشاري الصحة النفسية. اهلا بيك يا دكتور. يا اهلا بيك، اهلا وسهلا. موضوع النهارده بيعاني منه بيوت كتير جدا، الزوجة تعمل ايه؟ طيب خليني ارجع لورا شويه كده عشان اتكلم في بعض الاسباب، وبعدين هقول سريعا كلام للزوج ونكتر كلامنا للزوجه، وبعد كده ممكن نتكلم بالتفصيل بقى ازاي الانسان يقدر يخلي حياته سلسه من غير ما يحتاج يقعد فتره طويله جدا يشتغل في الحياه. احنا في عالمنا العربي الواحد ملاحظ ان الانثى دايما بيتم تربيتها على ان هي عشان شخص، فبالتالي بتبدأ رسمة كل حياتها وكل أفكارها إن أنا منتمية لشخص معين. إحنا بنقول دايما نفسية الزوجة أو نفسية الأنثى أصلا مختلفة عن نفسية الذكر. فالأنثى عندها الانتماء عالي جدا، فلو هي وظفت الانتماء ده لشخصية بتلاقيها قبل ما تتجوز عايشة في أحلام وردية إنها هتحب وهتتحب، ومنتظرة إن حد يجي يحبها وينقذها، يبقى داخل بقى بالفارس الأبيض الجميل عشان ينقذها من اللي هي فيه. حلو كده؟ هتبدأ تتفرج على بعض المسلسلات أو الأفلام أو الحاجات الرومانسية وتقعد تحلم بقى، وعارفة حلو بيقعدوا يكتبوها دايما كده على الفيسبوك، كويس؟ وبالتالي يقعدوا مبرمجين نفسهم فترة الأحلام في الفترة دي، وكأن هي ملهاش أي وظيفة في الأرض ولا رسالة في الدنيا إلا إنها تكون بتحب وتتحب. حلو كده؟ يوم اللي يحصل بيرتفع سقف التوقعات جدا. حلو كده؟ بالمناسبة دايما بقول للناس ان حالتك النفسية وطاقتك بتشد لك نوعيات من نفس الدرجة اللي انت فيها. حلو كده؟ يبقى انا هوجه كلامي اللي لسه ما اتجوزوش دلوقتي، انك لو انت عايشة في حالة احتياج، اذا طاقة نفسك وطاقة جسمك احتياج، اذا اكتر شخص هيخليكي محتاجة هو اللي انت هتحبيه وتتعلقي بيه. ادي اول حاجة. حلو كده؟ يبقى انا طول ما انا عايش في حالة احتياج، يمكن عارفة يا دعاء المقولة اللي بتقول الدنيا ما بتديش محتاج؟ ايوه فعلا، لازم الناس تبقى عارفة كده. طول ما انا حاسس اني محتاج، اعرف ان الحاجة اللي انت محتاجها دي مش هتدوقها، وهتفضل تجري وراها ومش هتلاقيها برضو. يعني بعض الناس حاسس ان هو محتاج يبقى سعيد، فبيفكر ان الفلوس هتخليني سعيد، فيفضل طول حياته يحارب ويجري ويجري ويجري، وبعد كده يجيله فلوس وتلاقيه تعيس برضو ومش عارف يكون سعيد، لان هو في حالة احتياج. حالة الاحتياج من الناحية النفسية معناها أنا أقر إني ناقص، وبالتالي طاقتي فيها نقصان، إذن هفضل أشد لحياتي حالة النقصان دائما. لو خدناها من الناحية الدينية، حالة الاحتياج معناها أنا أشرك بدل ربنا. المفروض أن أنا سعيد بالله مستمتع بالله، لا أنا أشركت حاجة تانية مع الله وهي اللي معلق عليها سعادتي ومعلق عليها راحتي، فهفضل أجري وهي تجري مني طول حياتي. حلو كده؟ يبقى اي حاجه ايا كانت. المتعلق، يمكن بقولها دايما كده، الناس دايما بتتعلق بالماديات من اجل الحصول على المشاعر وعلى الاحساس. حلو كده؟ ازاي؟ يعني انا النهارده لو عايز، لو سالت حد بيقول لي انا نفسي يبقى عندي اولاد، لو مشيت وراه طب ليه؟ عشان ابقى سعيد ومرتاح ومبسوط. فتلاقي في الغالب في الاخر مشاعر. طيب انا عاوز ابقى غني، ليه؟ عشان اجيب اللي انا عايزه كله. ليه؟ عشان ابقى سعيد ومرتاح ومبسوط. انا عاوز انجح واثبت نفسي. ليه؟ عشان شركتي تكبر. ليه؟ عشان ابقى سعيد ومبسوط. يعني في الاخر لازم الاجابه النهائيه مشاعر. ايوه، كل الناس في الحياه محصله اهدافهم الماديه هي مشاعر في الاخر. احنا بقى لو فضلنا عايشين في مشاعر احتياج، عمري ما هحقق ان مشاعري تبقى سعيده، حتى لو حصلت على الماديات. حلو كده؟ يبقى ده من الاول خالص، البدايه مشاعر الاحتياج. وبيقابلها برضو ان الراجل كمان بيكون في حالة احتياج لواحدة تقدرني واحتياج لواحدة تشيل عني. هيقوم طول ما هو في احتياج هيتجوز واحدة عداله بقى انت فين وبتعمل ايه وما كلمتنيش ليه. ما هو ده كل انسان بياخد من نفس درجة اللي هو عايشه. يعني احنا بنقول دايما كده القانون اللي هو عمل قلق في العالم فترة كده 2003 و4 و5 اللي هو قانون الجذب، بيقول ان انت
الحاله اللي انت عليها طول الوقت هتشد منها مزيد الى الابد لغايه ما تغيرها. وبالتالي تشوف انت عايش في ايه دلوقتي، وامبارح واول مشاعرك ايه، اعرف انك هتشد ظروف من نفس الدرجه دي طول الوقت لغايه ما تعمل تغيير المشاعر. مثلا كده في البلدي بيقولوا ايه، اصل الحزن بيجيب حزن. ايوه، يعني هي معناها كده. ايوه، حتى في مقوله لسيدنا علي بيقول الناس في فقر، الناس من خوف الفقر في فقر، من كتر ما هم خايفين وعايشين فقر وخايفين منه وعايشين مشاعره هيفضلوا في فقر على طول. معايا؟ وبالتالي عارفه اللي بنقولها دايما، اللي بيخاف من العفريت بيطلع له. ايوه. او بنقولها جاور السعيد تسعد. ما لو جاورت السعيد هشوف السعاده فهبقى سعيد، فهقوم انا حياتي تبقى سعيده انا كمان. فالناس اللي بتبقى عايشه في مشاعر احتياج، يعني حتى هقول حته سريعه كده، اللي عايش في مشاعر احتياج لو اتفرج على لقطه رومانسيه في التلفزيون يعيط، هيبص ويعيش احتياج اكتر ويحس بالفقر اكتر. حلو كده. والانسان اللي عايش اشباع او عكس الاحتياج اللي هو حاله الغنى، ان انا مستغني معايا، وبالتالي لما ابص على مشهد رومانسي جميل هقول يا سلام الدنيا فيها حاجات حلوه اهي، انا قريب هبقى كده ان شاء الله وهبقى سعيد ومبسوط وانا متاكد ان هيجي لي قريب. فانا المشهد بيزودني حاله الغنى والثقه واليقين، فبعيش الاطمئنان فهيجي لي كده دايما. حلو كده. طيب تعالي بقى ندخل لما اكون انسان ما انتبهش للموضوع ده وعاش الاحتياج ودخل الحياه الزوجيه، وبالتالي قوبل بان زوج مشغول طول الوقت بره عشان يخليهم يعيشوا حياه كويسه، وبالتالي الزوجه بقت طول الوقت قاعده فاضيه، فسقف توقعاتها بينهار، فتبدا تتصدم. فبيحصل عندها حاله بنسميها شح النفس. معايا؟ شح النفس ده معناها ان انا زي ما قلنا في الاول من الناحيه الدينيه، انا علقت سعادتي وعلقت راحتي وعلقت قيمتي في الاخر. يعني زوجي ما بيكلمنيش، ما بيقوليش بحبك، مش رومانسي معايا، يبقى انا ما عنديش قيمه، يبقى انا ماليش لازمه. فاصبحت بترى قيمتها من تعامل الطرف الاخر معاها، ودي اول مصيبه طبعا، مع ان انا قيمتي انا واخدها من الهي اصلا. مفيش شيء على وجه الارض ينزل قيمتي. ممكن يكون زوجي النهارده مش عارف يكلمني عشان مشغول، مش عشان انا ماليش قيمه. فيبدا الافكار السلبيه اللي بتنهال ساعتها في دماغ الانثى ان انا ماليش قيمه، مش معبرني، وممكن بقى يدخل افكار ثانيه تلاقيه حد ثاني شغله كلام الفاضي اللي ممكن يدخل بقى عشان يخرب البيت ده. حلو كده. طيب اول ما هبدا افكر كده بيحصل ايه في العقل بقى؟ احنا المفروض الانسان مكون من نفس وجسد وبيشحن روح طول الوقت. حلو كده. كل ما تقرب من ربنا وعمل صلاة، سواء كانت صلاة بالذكر والأفكار، لأن الصلاة نوعين، الصلاة المفروضة اللي هي 5 مرات في اليوم، والصلاة اللي هي حالة الصلة بربنا طول الوقت، أنا بفكر في ربنا وأتذكره دائما. حلو كده. لما يكون الإنسان في حالة صلة بربنا، أي حاجة بيعملها عارفة، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت. معايا؟ هبقى في حالة صلة دايما، فأنا بشحن، فأنا حاسس بقيمتي. يقوم لما زوجي يعاملني كويس بيضيف لسعادتي سعادة. حلو كده؟ لما أكون أنا معلقة سعادتي وقيمتي بقى على تعامل آخر، الشخص الآخر ليا، بكون في حالة شح وعاملة زي الأسفنجة اللي ضغطت، وهموت وأسمع كلمة حلوة، هموت وياخدني في حضنه. يوم إيه اللي يحصل؟ بتحول، ويا ريت بقى الزوجات تركز معايا في الحته دي، بتحول الى انسانه شافطه للطاقه، ماصه للطاقه. لطاقه مين؟ الاخر بقى. يوم اللي يحصل، يقوم زوجي لو بيحبني اول ما يجي ياخدني في حضنه، انا كده بسحب منه كميه طاقه رهيبه، هو فجاه بيحس انا في ايه فيبعد، هو مرتاحش، هو بيحس ان الحضن ما عادش مريح، لان هو بيحس بعد كده ان طاقته بتتلخبط ومش فاهم في ايه. ميكانيزمات الدفاع اللي ربنا خالقها في عقلنا اللاواعي هتبدا تبرمجه ان هنا في حاجه غلط، هنا في فقدان للطاقه. يقوم يبدا يتنرفز ويتخنق من الحضن وهو مش فاهم ليه. انا بحبها بس مش طايقها، انا عايز ارجع البيت. طب بص اعمل اي حاجه دلوقتي لغايه ما ترجع، مش عارف البيت بقى خنقه. هو كلمه خنقه بالنسبه له دي مش مدرك ان في شفاط للطاقه قاعد، فاول ما يجي يسحب منه. حتى انتبهي كده، الامهات اللي بتبقى في الحاله دي، وحتى الاباء كمان برضو، لما يكون في حاله فقدان للطاقه بسبب ضغطه الشغل، بيروح يحضن ابنه فيسحب منه طاقه، تلاقي الابن بيزقه عايز يبعد، بيفلفص منه. لكن لو انا شاحن طاقه ومتوازن وخدت ابني بالحضن، انا بشحنه وبيحصل تبادل، فتلاقيه بيحب حضني ومستكين كده وحاسس بالراحه والسعاده. فاللي بيحصل بقى حاله شح النفس دي بتخلي الزوجه في حاله انها بتسحب الطاقه بقوه، وبالتالي فجاه بتلاقي الزوج في حاله نفور دائم الموضوع ده. ويمكن هنا هقول حته
قد تخالف بعض اللي احنا تعرفنا عليه دينيا شويه. ويمكن انا بنصح الناس في المواضيع الدينيه دايما اسمع من كذا راي. احنا اصبحنا فتره من الزمن اتباع الراي الواحد وهو ده الصح وغيري غلطان. جربوا اسمعوا اراء مختلفه. فبما ان الموضوع ده نفسي متعلق بالنفس وسيكولوجيه الرجل والمراه، فهقول حته هنا مختلفه شويه عن اللي سمعناها قبل كده. في ايه احنا عارفينها، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. ناس كتير يظنوا، وده رأي ويحترم، ان كلمة نشوزهن يعني عدم الطاعة. حلو كده؟ مع انهم بمنتهى البساطة كده ببديهية ما يعرفوش ان في آية تانية بتقول فإن خافت من بعلها نشوزا. برضه يعني في نشوز للمرأة وفي نشوز للرجل. هو عند ربنا الرجل والمرأة زي بعض، هي ليها حقوق كمان زي. انا هكمل لك بقى. يبقى المرأة ممكن تخاف من بعلها نشوزا، والزوج ممكن يخاف من زوجته نشوزا. طبعا. حلو كده؟ طبعا. اشمعنى بقى بعض الناس فسروا التفسير الذكوري ده ان في الآية بتاعت المرأة النشوز يعني طاعة، وفي الآية بتاعت الراجل يبقى النشوز حاجة تانية. مين قال كده؟ النشوز هنا هو هنا. طبعا. حلو كده؟ وبالتالي هقدم رأي مختلف شوية. لو احنا عاوزين نعرف معنى كلمة نشوز نجيب كل الآيات اللي فيها جذر نشزا عشان نفهم المعنى عامل ازاي. فتلاقي في آية في القرآن بتقول وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحمة. هي العظام بتاعت الحمار كانت تحللت وبقت يعني خلاص تحللت وبعدت. وانظر إلى العظام كيف ننشزها، يعني معناها كأن في حاجة بتقرب وبتتجمع. هتلاقي في آية تانية بتتكلم في المساجد مثلا وإذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإن قيل لكم انشزوا فانشزوا. يبقى النشوز هنا في تجميع والتصاق وقرب. يبقى الآيات اللي بتتكلم عن النشوز بتقول إيه بقى؟ اللي خايف إن مراته تفضل لازقة فيه وناشزة فيه مش عايزة تسيبه يبعد عنها شوية عشان تخف، تتعود تعيش بعيد عنه شويه، لان دي حاله نفسيه بتحصل في بعض الزوجات والازواج برضو. انها هي ممكن هي كانها نكد يعني. هو اللزقه دي نكد. لا احنا ما هي هتجيب نكد يعني. ايوه بيتخنق، بيحصل لخبطه. بيتخنق طبعا، وده مش الصح. المفروض ان انا اكون مدرك المفروض ان انا اكون مدرك ايه؟ ان انا حاله الزواج دي امر ديني ربنا امرنا بيه عشان يساعدنا في رسالتنا في الارض. اللي بيحصل بقى ان انا لما انسى رسالتي في الارض وانسى الهي بحول الجواز لي انا. انا عاوز اخد اكبر كميه كده من الاستفاده وانسى الدنيا وانسى حياتي واكرس كل عمري للزوج ده او للزوجه دي، وده غلط. فربنا حتى كمان ما قالش ان نشزت، قال واللاتي تخاف. انت خايف يحصل لها حاله انها لازقه فيك دي. يعني انا اذكر مره قابلتني حاله طلاق حصلت تاني يوم جواز. تاني يوم جواز ما لحقش تلزق فيه. اللي حصل ان بالليل هم نايمين وهي واخداها في حضنها. حلو كده؟ الزوجه. فخلاص فتره الخطوبه؟ لا هم اتجوزوا خلاص. طلقت تاني يوم جواز. ما انا هكمل بقى. ما لحقوش. واخداها في حضنها. طب خلاص يا حبيبتي انا بحبك والله. وبعد كده 5 دقايق طب انا عايز اتقلب. انت ما بتحبنيش يا بنتي والله العظيم بحبك تعالي. وبعد كده عاوز يتقلب ينام بقى، قاعد معيطه. يا بنتي في ايه؟ انت ما بتحبنيش. ما بحبكيش ليه؟ والله العظيم بحبك بس عايز انام. لا خدني في حضنك ونام. يا بنتي طب حتى نتعود، حتى انا متعود طول حياتي بنام كده يعني واخد السرير ملعب يعني. طب بالراحه اتعود شويه. المهم اللي حصل اللي زود المشكله طبعا مش دي اللي عملت المشكله. الجواز الطلاق دايما بيسعى تكه. ايوه. اللي حصل بقى انا قاعده تعيط وراحت متصله بناس قرايبها وحكى لهم اللي حصل. اتجنن بقى يعني. هتحكي اللي بيحصل بينا في البيت ولا ايه؟ راح مطلقها تاني يوم. طبعا معايا. فدي حاله نشوز. بس هي دي مش سويه اكيد نفسيا. الحاله دي بتكون حاله دي عندها مشكله. الانسان عايش انا بشحن طاقتي من الشخص ده. عشان كده نقدر نقول حته نفسيه بسيطه متعلقه بالطاقه. تعرفي المعيار اللي انت بيه في الحاله دي صح ولا غلط؟ انك لما يكون بعيد عنك بتفقدي حاله التوازن يبقى انت في حاله نشوز او شح عندك للنفس. عندك مشكله. لازم تبقي تعملي واصله كده بحاجه فيها قيمه طبيعيه ورساله في الحياه عشان تشحنك اكتر تخفف حاله الشح ده. وكذلك الراجل. في بعض الرجاله لازق في مراته وعايش معاها طول النهار والعلاقه الحقيقيه 2 3 4 في اليوم لما جننها. ده برضو حالة نشوز. معايا. فكلمة النشوز هنا في الآية دي من وجهة نظري
من وجهه نظر بعض الناس تانيين برضو، او راي تاني مخالف شويه للراي القديم، ان هي حاله القرب الزياده الزائد عن الحد اللي بيعمل نفور للطرف الاخر طبعا. وبالتالي ربنا قال لنا بقى نعمل خطوات تدريجيه علشان نعمل التوازن ده، ويقدر كل طرف يعيش في حاله توازن طبيعي بعيد عن الطرف الاخر. طيب ناخد رانيا. اهلا بيكي. ايوه يا رانيا. الو. ايوه حبيبتي اتفضلي سؤالك. ايوه انا متجوزه بقالي سنتين. رانيا انا علي صوتك كده. انا متجوزه بقالي سنتين. تمام. وانا لسه مفيش اطفال يعني وكده، عندي وبعد جوزي بينزل شغله فتره طويله، فعندي فراغ جامد قوي، ده بيخليني انكد عليه شويه، يعني بضايقه كتير. هو بيحبني وانا بحبه كويس كل حاجه، بس دايما مشاكل على اتفه حاجات يعني. طيب رانيا بتبقي دايما قاعده في حاله انتظار صح؟ طبعا انا بس ان انا يعني ما بقاش مبسوطه غير لما يرجع. حاضر هقول لك تعملي ايه. يعني انتوا الاثنين بتحبوا بعض، ولكن الحاله اللي انت فيها دي بتخليكي تعملي حاجات تعمل بينكم مشاكل، يعني بتخلي الحب حتى مش عارفين تستمتعوا بيه، صح كده؟ حاضر هقول لك تعملي. حاضر ماشي يا رانيا حبيبه قلبي، ربنا يهدي الحال، والدكتور احمد هيجاوب عليكي. الزوجات تمسك ورقه وقلم عشان هقول معلومات مهمه كده تكتبوها وتعملوها عملي بعدين ان شاء الله. طب هايل، هاتوا بقى في الفاصل، احنا رايحين فاصل، في الفاصل بقى هاتوا ورقه وقلم وارجعوا اقعدوا تاني اسمعوا دكتور احمد هيقول لكم ايه بعد الفاصل. اقول لك يا دكتور كده السؤال اللي حطيناه النهارده على صفحتنا على الفيسبوك، انه طبعا المراه عاطفيه وجوزها لما بينشغل عنها كده وينساها في دوامه الشغل والحياه، بتبقى طبعا من جواها عندها نقص عاطفي واحتياج عاطفي بتدور عليه عند بقى اللي حواليها، سواء عيلتها ولادها اصحابها. واحيانا في الفتره دي ممكن يظهر في حياتها شخص مثلا يستغل احتياجها ده. تفتكروا في الوضع ده الزوج وان الزوج بعيد ومشغول هي تعمل ايه وجوزها يعمل ايه؟ هقول لك شويه كده من الاجابات. مثلا نورهان بتقول ان الزواج دي يعني شركه في كل حاجه، لازم يقسموها مع بعض وتقرب منه وتشوف اسباب انشغاله. في مثلا ايمان بتقول امال يعني بستغرب يعني نقول ايه للستات وزوجات الزمن اللي فات ما كانش فيه كل التكنولوجيا دي وكانوا يعني عايشين. دلوقتي في ممكن تروح دروس دين، تشوف مواهب عند ولادها، تروح حفظ قرآن ولا تجيب لهم حد وكده. محمد بيقول لازم يكون عندها قوة شخصية والثقة بالله وتقنع جوزها ان ده ما ينفعش. عزة الست اصلا كمان بتكون مشغولة في البيت والولاد، وده يحصل للستات اللي ايمانهم ضعيف وبعيدة عن ربنا. ام لارين ارفض غياب الزوج الدائم خصوصا اللي بيسافروا. جوزي لما جاله سفر قلت له مش هينفع، يا نسافر سوا يا تقعد معايا، ما ينفعش ابقى متجوزه مع ايقاف التنفيذ. مروه هو الزوج لو دخلها في كل مشاكله هيبقوا طول البعض بيتصلوا بعض وبيحكوا وبيتكلموا في المواضيع دي. روضه اعوذ بالله من الشيطان المتمثل في انسان، والمفروض المراه تكون راضيه بحياتها. ميت قرب منه تحاول تتكلم معاه، تقول له لو عندك مشاكل احكي لي ممكن اساعدك. بسنت تقول بصراحه معنى ان هو مشغول، بس ده مش معناه ان يكون في مبرر لظهور شخص اخر ابدا. في نغم بتقول هي دي مشكلتي بالظبط مع جوزي وفي خلاف دايم، ويقول لي بتفضلي اهلك عني واحنا متخانقين لدرجه الطلاق، وهو مش فاهم ولا عارف يعني ايه احتياج عاطفي اصلا. طيب وانا بس دايما بنصح الناس كده خليني اشد الزوج والزوجه من ودنهم، ان انا ما ينفعش اكون مستني علشان اعرف اتعامل ازاي مع زوجتي عشان حلقه تيجي في التلفزيون مش ملاحقين حتى نجمع معلومات بسرعه، الوقت بيجري بينا. فلازم تعلموا تقروا، في كورسات كتير في كل حته دلوقتي ازاي تخلي حياتنا الزوجيه جنه، بنتكلم في التفاصيل ممله جدا في ممكن 20 30 ساعه، ازاي كل واحد يعرف سمات شخصيه الاخر ويتعاملوا مع بعض بحيث يكون مشبع وفي كامل الراحه النفسيه. فانا هنا هقول سريعا كده بعض الخطوات العمليه للاثنين. اول حاجه الزوج لازم تكون عارف
ان ربنا سبحانه وتعالى خالق لكل هدف على وجه الارض طرق سهله جدا. في قاعده اسمها قاعده باريتو، القاعده دي بتقول 20/80. ده عالم من غير ما اقول قصتها بقى اكتشف ان الناس كلها في الحياه واقعين في القاعده دي. مثال، لقى مثلا ان 20% من سكان الدوله بيمتلكوا 80% من الاراضي، و80% من السكان بيمتلكوا 20% من الاراضي. لقاها في كذا دوله. فبص تاني لقى لو في شركه عندها منتجات بتبيع، لقى 20% من المنتجات هي اللي بتدخل 80% من الارباح، و80% من باقي المنتجات بتدخل بس 20% من الارباح. بدأ يدرس اكتر، لقى على المستوى الشخصي لو فتحنا الدولاب هتلاقي 20% من الملابس بتلبسها 80% من الوقت، و80% من الملابس مركونه بتلبس 20% من الوقت. صح. لقى بقى الاروع من كده ان في ناس بتبذل 20% جهد وتحقق 80% نتائج، ولقى ناس تانية بتعمل 80% جهد وتحقق 20% نتائج. صح. حلو كده. فاقروا عن قاعدة باريتو، فيها حاجات عملية كتير ازاي تخلي نفسك تشتغل 20% جهد وتدخل 80% نتائج. لان اللي بيكون مسحول طول اليوم مشغول ده بيكون شغال بقاعده بالعكس، شغال 80% جهد وبرضه مش محقق اللي هو عايزه. أيوة. وبياخد 20% نتائج. دي نصيحه للزوج سريعه كده، وتعلموا يا ازواج في والله العظيم دلوقتي كورسات في كل حته ازاي تخلي نفسك عندك حريه ماليه، ازاي تكسب اسرع، ازاي تبقى مبدع في افكارك، ازاي تشتغل في حاجات غير مسبوقه. انسى السيستم القديم. الغرب دلوقتي شوف كل الشباب اللي ممكن يبقى اصغر منك ب20 سنه و10 سنين و30 سنه عمل افكار بسيطه زي فيسبوك، زي جوجل، زي انستجرام، وبقوا عندهم مليارات افكار بسيطه بحاجات جميله جدا، وعرف يكسب بيها لما اشتغل بحاجه غير مسبوقه. فالكون لا زال فيه وفره، ولا زال فيه 99% من الطرق لم يتم استغلالها للمكاسب وللرزق، ولكن انت حاصر نفسك في افكار قد تكون ماخوذه من الاباء والاجداد ولسه حاصر نفسك فيها. ده بالنسبه للزوج. يعني الطبيعي للزوج، وهقول لك حته كده تشوقك شويه، الطبيعي انك ممكن تكون بتشتغل اسبوع او اسبوعين او 3 ايام في الاسبوع، والثلاث ايام والاربعه الباقيين رايق. ده الطبيعي اللي شغال، اللي ماشي بمنهج الصح ممكن يشتغل اسبوع ولا 2 في الاسبوع في الشهر، واسبوعين رايق مستمتع عايش مع عيلته وعايش حياته سعيد. اللي ماشي غلط هو اللي طول حياته في الشغل ومش ملاحق لما يبدا بقى يستهلك وينهك ويتعب، يبدا يفوق لعيلته ولاسرته ولاهله. دي نصيحه. النصيحه الثانيه، بعض الناس بتستنى لما تروق او لما تفضى عشان تروق وتستمتع. فانا بقول لهم ده منهج غلط. بقول له دايما مستني بقالك قد ايه؟ الصح ان انت تخلق تظبط يوم كامل كده في وسط زحمه الشغل عشان تروق وتستمتع. لانك لما تروق وتكون مستمتع بيكون طاقتك في حاله استرخاء. الافكار السلسه السهله اللي فيها استرخاء هي اللي هتجيلك. طول ما انت متوتر الافكار اللي هتجيلك من نوع التوتر هتزود لك توتر اكتر. فبقول للناس دايما النصيحه الثانيه، اهجم على المشاكل بالراحه والروقان عشان تعرف تحلها، مش استنى ما المشاكل تختفي عشان تبقى رايق. ده للازواج. للزوجه بقى ورقه وقلم سريعا كده. ايوه. 1، اعرفي ان اكبر حاجه بتشحن النفس هي القيم. من ضمن اعلى القيم عند الزوجات العطاء، وبالتالي القيمه الخفيه لانها مستنيه الزوج هي قيمه العطاء. عايزه تعيش في عطاء حب وعطاء مشاعر وكلام جميل وكلام ايجابي. وبالتالي لو انت زوجك بعيد بتبقي في حاله احتياج فبتكوني تحت الصفر، يعني بتكوني -50 -60. فلما يجي الزوج يقعد معاكي ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، الساعة دي بتطلعي من -50 ل-30، فتحسي انك فرحانة مع انك سالب. يعني الفرحة دي فيك لانها هي النسبة من -60 ل -30. يوم يمشي تنزلي تاني. لو انا عشان ما يجيتش اصلا للطبيعي. أيوة. لو انا بتعامل في اي حاجة فيها عطاء، وعطاء بسيط ان شاء الله ابتسامه، ان شاء الله حاجه فيها معلومات، حاجه فيها عطاء لاولادي، انا مستنيه لما جوزي يجي عشان اديله حاله من العطاء الجميل كده. هو اكيد تعبان فانا هخليه في قمه الارتياح، بس اكون بعمل العمل ده بنيه عطاء. يوم ايه اللي يحصل؟ لو جه قعد معاكي 5 دقائق، الشحنه اللي هتاخديها ب20 ساعه من قبل كده. فهتبقى الكيف مش الكم. الشحنه اللي هتاخدها هتبقى في قمه، هتكفيها اسبوع كامل من انه يكون مشغول ومش فاضي. لو انا شغال عطاء ان انا بأشبع نفسي بقيمه العطاء. الحاجه الثانيه، هتجيب ورقه وقلم تهتم بنفسها شويه. يعني كفايه ان انا عايشه عشان ولادي، عايشه عشان زوجي، لا،
نرجع كده للتضحيه بتاعت الحلقه اللي فاتت. ايوه مفيش تضحيه. عيشي بمبدا وين انت ثم الاخرين. هاتي ورقه وقلم وارجعي واقعدي مع نفسك ان شاء الله ساعه او 2 واكتبي ايه الحاجات اللي كانت زمان بتخليني مستمتعه ورايقه، واكتبي 20 حاجه. في الاول هتقولي ايه ده مش فاكره مش لاقي، دوري اكتبي اعصري دماغك اقعدي كده، لان دي حاجه مهمه في حياتك الفتره الجايه. 20 حاجه بتخليكي رايقه وسعيده ومستمتعه وبتشحنك. بعد ما تكتبي ال20 هتعملي ايه بقى؟ تبداي تطلعي اعلى 5 حاجات بتخليكي مستمتعه. شطبي على بصي دي اعلى ولا دي؟ اللي فوق اعلى اشطبي اللي تحت. يلا دي ولا دي؟ دي اعلى اشطبي اللي تحت. شطبي لغايه ما تبقي 5 هم اعلى حاجه بيخليكم مستمتعه. لما تطلعي 5 قومي كاتبه كمان 15 غير اللي كتبتيهم قبل كده. طلعي عشان يطلع العمق اللي مستخبي، لان لما كل ما كتبنا اكتر كل ما في العمق طلع، وبالتالي هبدا استكشف ايه اللي بيخليني مستمتعه. لان دلوقتي اصبح الستات لما نقول لها خلي بالك من نفسك اهتمي بنفسك، يبقى اروح اعمل شوبينج، اروح الكوافير. يا بنتي مش كده، في 50,000 حاجه تانية حلوه. مش كده، ما تبقيش ماشيه زي ما الناس ماشيه زيهم. زي ما صاحبتي عملت انا اعمل. انت ليكي حاجات تانية ممكن تكون انت بتستمتعي لو عملتي تريكو مثلا، تبقى انت وانت قاعده تشتغلي في قمه الراحه والاستمتاع بتشحني. وبالتالي يبقى رقم 2 ابدا افكر ايه الحاجه اللي بتخليني مستمتعه عشان اعملها. رقم 3 اقري دايما في سيكولوجيه المراه، اقري فيه ازاي احط اهداف في حياتي، اقري فيه ازاي ابقى عندي رساله وبسعى لتحقيقها، اقري فيه ازاي الحب نكون عندنا حاله حب بين الطرفين. القرايه دايما بتعمل قيمه اللي هي قيمه العلم، وبالتالي بتشحن شحنه رهيبه جدا علشان تخلي الانسان عنده توازن. الحاجه اللي بعد كده اعملي يعني هقولها ازاي، لو انا مثلا قررت يعني جمعت الناس اللي صديقاتي او اللي اعرفهم وصحباتي وبدانا نعمل زي مجموعه او جروب على الانترنت او مجموعه على الواتساب مثلا او على الموبايل او حتى القعدات الستاتيه دي، كل واحده تفكر في فكره عملتها عشان تكون رايقه. هتطلعوا كميه افكار مجنونه وتجربوها. يعني المهم يكون حاجه عمليه، بدل ما نقعد نتجمع جوزي بيعمل كذا يا حبيبتي تصدقي وانا كمان ومطلع عيني، وتبقى قاعده كلها نم وسب وقذف والكلام ده. لا، نبقى قاعده كلها برين ستورمينج، تجميع افكار عشان نبقى سعداء وازاي نشبع نفسنا. بس في حته مهمه بقى، احذري انك تقومي قايله لا بقى انا هستغنى وهسيبه وهبقى لوحدي وخلاص. هنا بقت انانيه. لا، انا بحاول اشبع نفسي عشان ابقى معديه الصفر، ابقى فوق في البلس او في الموجب، وبالتالي لما اكون معاه اقدر يبقى زياده فنمتع بعض احنا الاثنين. وبالتالي هتلاقوا فجاه لو عملتي كده، الزوجه اللي هتعمل كده هتلاقي فجاه جوزك بدا يهتم بيكي، بدا يقول لك كلام حلو، بدا حضنه او كلمته الحلوه هتقول لي حضن حضن، هتلاقي طلع فجاه معاه. وهتلاقي حتى الملمس او الكلام بقى وقعه بيشحن اعلى 1000 مره من زمان، وبيخليكي تشبعي بمنتهى السرعه وبمنتهى القوه. دي حاجات بسيطه كده، لكن اقروا في كلام كتير مش لاحق اقوله والله. احنا يا دكتور هنشوف دلوقتي. ايوه احنا يا دكتور عاملين مع مشاهدينا على الفيسبوك كده تقرير نشوفه ونرجع نعلق عليه قبل الحلقه ما تخلص. خلاص ان شاء الله. جوزي دايما مشغول، ومن هنا بتبدأ المشكلة. بسبب ضغوط الحياة اليومية، الزوج اللي بيشتغل شغلانة واحدة ما بقتش بتكفي، فبيضطر الوقت فين حقها لما تكون محتاجاله. علشان كده فكرنا إننا نشارك جمهورنا على صفحة البرنامج ونسألهم إزاي بتتعامل المرأة مع حالة الاحتياج والوحدة في حالة انشغال الزوج الدائم من أجل متطلبات الحياة. جالنا إجابات كتير جداً، وحاولنا على قد ما نقدر إننا نتفاعل مع الإجابات دي. على سبيل المثال، حورية اللي قالت إنها تشغل نفسها بأولادها وطلباتهم، وأمان اللي علقت تعليق صعب قوي وقالت مفيش حل، الوحدة والاحتياج هيقتلوها مع الوقت. ولما سألناها طب ليه ما تتكلمش مع جوزها إن يودي وقت للبيت، فردت وقالت إن الزوج هو اللي محتاج الزوجة مش العكس. ولما لقينا ردود الفعل كلها إن الزوجة لازم تستحمل علشان الحياة وإن جوزها بيعمل ده علشانها، سألنا طب إيه أهم، الفلوس ولا الزوج؟ وكان الرد من صابرين إن وجود الزوج مهم جداً، وإن الفلوس لو كانت أهم كانت عوضت غيابه والإحساس بالاحتياج ليه. ودودي اللي قالت طب هتعمل إيه؟
هل جوزها هيسيب الشغل علشان يكون جنبها؟ لازم يكون في تضحية متبادلة. وكان التعليق المفاجأة من توتة توتة اللي قالت إنها هتملي الفراغ ده بإنها تاكل شوكولاتة. وكان في رد صريح من آية اللي قالت لازم تتكلم معاه علشان يخصص لها وقت، رغم إنه المفروض يحس بيها من نفسه. كانت معظم الإجابات نظرية، زي أشغل نفسي وأشتغل، زي ما قالت سارة ورانيا وروكا وروان ورنين وغيرهم كتير. لكن السؤال، هل مفيش أمل إن الزوج يدي وقت لبيته؟ دكتور أحمد، سمعت كده شوية من إجابات مشاهدينا امبارح على الفيسبوك، رأيك إيه؟ رأيي إن إحنا نبعد عن الكم ونركز في الكيف. يعني إحنا الناس فاكرة إن لو الزوج أخد زوجته في حضنه مثلا، والناس بتستغرب من الكلمة دي، إن أنا ده حاجة للزوجة. ولكن في دراسات كتير معمولة إن أقل حاجة في اليوم إن هما الاتنين ياخدوا بعض بالحضن 3 مرات أقل حاجة، وده بيحافظ على الزوج من التوتر والضغط والسكر والقلب. فعلا؟ تخيلي يعني لو هو متوتر وعنده ضغطة شغل رهيبة جدا، لو رجع قال لها بقول لك انت وحشاني وخدها في حضنه كده، والاتنين بس فضلوا ساكتين لمدة نص دقيقة، ولا سمعوا حاجة هادية كده بس نص دقيقة، دقيقة واحدة، شوفوا اللي هيحصل. صعبة دي؟ صعبة والله انت حرين بقى. المشكلة معلش اللي شايفها صعبة وطبعا انا برضو خليني اكون صادق، ان الرجاله دايما هم شايفين الكلام ده صعب، ده بيكون كبر للاسف. يعني او انا يعني هبقى هنرجع للمراهقين والكلام. يا ابني ده والله العظيم انت انا بحبك، وفي نفس الوقت انا خايف عليك ولمصلحتك. لو انت تعرف ان الدقيقه اللي قاعد فيها في حضن مراتك دي وبتطبطب عليها وعايش في حاله كده بتشبعها وبتشحنها، ده بتاخد عليه ثواب عند ربنا اروع من كل ساعات الشغل اللي انت عملتها لا تتخيله. ولو عرفت بقى ان طاقتك هتتظبط بمنتهى السرعه وطاقتها هي كمان، فهتوفر لك افكار ممكن تنقذك من اللي انت فيه، هتحمد ربنا 1000 مره وهتجري بسرعه تعمل حاجه زي كده. لان المفروض ان انا عارف ان ليا، طالما هي زوجتي فهي ليها حق عليا، زي ما اولادي ليهم حق، زي ما نفسي ليها حق، زي ما جسدي له حق معايا. وبالتالي اجتماع حق الجسد مع حق النفس مع حق الزوجة بيجي في الحضن. فانت حققت 3 حقوق ربنا هيحاسبك عليهم يوم القيامة. ممكن تكون بتيجي على نفسك لأنك عندك أفكار والدنيا بايظة والدنيا صعبة، وأنا بعتبر ده أحد الأصنام الكبيرة في الحياة، إن أنا مدخل الدنيا شريك مع ربنا. وبالتالي ما اعرفش ان في شباب دلوقتي لو دخلنا على الفيسبوك وشفنا بعض الشباب الناجحين، في شباب جالهم افكار سهله جدا. بس انا اعرف ولد قعد مره يعمل سيرش كده على الناس عايزه ايه في مصر، فلقى القطن المصري والحاجات المصريه ليها طلبات بره جدا يعني. راح واخد كورس ازاي يعمل تسويق على الانترنت، وراح داخل على موقع مشهور جدا اسمه ايباي، وبدأ يبيع، ينزل على المحلات بتاعه مصانع القطن والمخدات والملايات السراير والفوط القطن والكلام ده وفوط المطبخ. ووصلت لدرجه ان هو كان بيشتري مثلا الحاجه ب 100 جنيه يبيعها ب 100 دولار. معايا كان بيحط رقم مصري بالدولار. حلو كده. وصل ان دخله بقى عالي جدا جدا. راح سايب شغله ومشغل مراته معاه، وهي بقت فاهمه في القطنيات والكلام ده كله، وعملوا الاثنين بيزنس مع بعض وبقوا في قمه السعاده وفي منتهى السهوله. فافكار الرزق رهيبه جدا، بس ادي الحقوق يوم ربنا يدي لك. مش ربنا بيقول وفي السماء رزقكم وما توعدون؟ الرزق في السماء في شكل افكار. اللي بيخلي طاقته مرتاحه وطاقه اللي حواليه مرتاحه بينهل من هذه الافكار للاثنين، وكلام للاثنين. بشكرك جدا يا دكتور، وان شاء الله المشاهدين يعملوا النصايح دي. بالاحضان 3 مرات في اليوم. وعلى فكره والحضن من غير كلام، يعني حضن دقيقه كامله مع موسيقى هاديه كده، جربوا بعد اسبوع اللي هيحصل. حضن صامت. حضن صامت. تمام. بشكرك جدا يا دكتور، وان شاء الله المشاهدين يعملوا الحضن الصامت وحياتهم تتغير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.